السلام عليكم. من يليل يعني شنو؟ طير جراعيه. هذا الحافل اصلا اللي مشرشب المصبغ باخضر، نشرته اني وطلع راعيه مسافة عندنا. اخو هذا الولد اللي حرب وياي، بس انا ما عندي مشكلة، حرب مو حرب، هاي صغيرة وما بيها حرب، راح نعطيه اياه والله ومحمد وعلي. ابقوا وياي. هذا الطير شباب وقعد برا، هذا الطير شباب وصل الراعي. بعد عمري ما قصرت. حبيبي. مشكور. طبعا كرار متابعني شباب، تابعنا مو؟ اي والله. تابعنا على القناة. طلع المهم هاي فرخة ترى ما بيها لا قوم ولا بيها صبح ولا، هاي صغيرة ما بيها زود. اي والله. حبيبي كرات امر نمر. والله لو ما واحد اخذت غيرك ما حد. خو ما اخذت منك فلوس. لا والله. مو يقولون يفك بفلوس. لا امان الله. عمي الطير انا اوزع للعالم، الله وكيلكم الطير اوزع للعالم. حبيبي كرات امرني ما امر. قصرت. حبيبي. ممنون. ممنون، انا ممنون. بسم الله، اللهم صل على محمد وال محمد. السلام عليكم شباب. طبعا مثل ما شفتوا الطير هذا طيناه ذاك اليوم، جاي اكمل لكم بالمقطع. اني ما عندنا شيء اليوم، انا فاتح الزواجل، دنيا عصر. هذا بعده على ما هو عليه، والانتيك ياكل ويشرب ويطير، بس هزاز وش حكي. والطيور ما عندنا شيء بيها الحمد لله والشكر. الارتل اللي ويا الطيور هنا، ويا هذا كان جو بلاج، حولته هنا. هذا طبعا مبين تك طيره، مبين، شوفوا يصيح يقول انا طيره. في عندي شباب، انا ما اريد اضوجكم، بس شو تسوي، لازم حتى تكونون بالصورة. الحمر قام تنتكس واحد ورا الثاني، يعني طيور مخاليف ما شاء الله عليها، اللهم صل على محمد وال محمد. شوفوا عندي هذا اللي كان افتر، باعوا له، راح ازوم لكم عليه. هذا اللي بالجوزي، ها شوفوا معوش، يعني شو اسوي؟ وبعد عندي بعد وين هذا ابو منقار الاسود؟ دي واحد زلفين منقاره اسود، هذا فوق الحني، هذا معوي شمينه. خوش. البارحة انا فتحت له مسبح هنا، الماي دافي، يعني مو حار ولا بارد، دافي الماي يعني على الجو. ما اعرف من سبحة الطيور ما ادري، نشلت عوشت ما ادري، بس هذا اللي كان ابتر هذا مو مثل هذا، يعني اقوى. انا الطير احس به شباب واعرفه من حركاته، من كذا من هذا. يعني المخالف ما شاء الله عليها، الطيور جاي تبدع وقوية وشدت بعد، بس شو تسوي؟ هذا مو بيدي، يعني شو اسوي؟ يعني بس قالوا لي شو اسوي؟ يعني انا المرض من سطحي صار لي سنين، هذا السطح احكيكم، هذا السطح انا احكيكم، يعني ما عافني المرض ابد، ما عافني. تور ما شاء الله عليه كل شيء ما بيها. شيكت البيضات اللي زرقتهن مال الارافل وهن مالات مال التور، ماني قمت اجيب واشمر جواهن صراحة، يعني اجيب واشمر جواهن. قلت هسه انا طيور قاعدة ليش هذا؟ فالبارحه بالليل شيكت، شفت البيضات بس اثنين شادات، بس اثنين، وما اعرف الشادات مال تور مال ارافل. المهم شلت وحده جوا التيديه خليتها، وحده جوا الرصاصي، واضحة الفكرة؟ خليتني شو اسوي؟ البولنديه وين؟ هذيك البولنديه اسبالي طرت الشام لي ما هي، قلت هسه انا وين راحت؟ ها ما شيكت البيضات اللي جوا الحمر مال الشاملي والبولنديه، ما شيكتهن لان شوية قلت لكم بعيدات. والشاملي هذا ما شاء الله عليه كبر، خلنا اراوكم اياه. انطوني رايكم وين اوديه هذا؟ وين اخليه؟ اخليه ويا الحمر؟ اشمره ويا امهاته؟ شوفوا شوفوا، اقعد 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 يا الفاهي اقعد. هذا وين اوديه؟ رجع ويا الشوامل. انا برج الشوامل اريد اسقطه، اريد انهيه صراحه، اريد انهيه. شد هنا ابيض؟ ماكو ابيض هنا ولا هنا ابيض. هنا بيضت، بيضتين هنا. هاي هي هذا ابنها الذب مخربط دائما. هذا الزاج الشاملي الاسود وطيرته هاي البولنديه، ما ذبن طير حلو ابد، وهذا ابنهن ابد كله مخربط ومعبر وما ادري شلونه. عكس ذني ما شاء الله الشاملي وطيرته البولنديه ما شاء الله عليهن، ذبن كله full full. المهم هاي تفاصيل بعد. شدي بعد هنا بالحمر. شفتوا هاي البيضة هم راح اشيلها، وقلت لكم على الفرخ بعد ما عندي شيء، ما عندي شيء، لا عندي شيء اضيفه شباب. اريد اعشي هذا. شوفوا هذا الانتيك. اريد اعشي هذا ذاب وجهه خطيه، هذا الريحان الكبير ذاب وجهه، وشوف جناحاته مشلع كلها، طير مشلع كلها، حتى الحمر مشلع. بعدنا هسه احنا ان شاء الله يجينا البرد، احنا ان شاء الله مصفيه الطيور، حتى هذا الاحمر شاملي شفتوه طبعا قدامكم. هاي هسه ما هذا قدامكم صارت الشغله. خو ابن المصلاويه لا اسولف. شوف هذا شلون يطير اعوج، شوف بس هاي شويه زينه، هاي مشلعه. ابن المصلاويه لا اسولفون قوه، ترى تقول مهله طرط، هذا يريد يطلع لك ماكو بعد. هنا صرت وين الارافيد امهاتك الاصليات. اذا عندي شيء اضيفه شباب، تحياتي. اوبا رجعت لكم شباب. طبعا اجى احمر ولك خطفة الطيور. طيب فتحت له الطيور، لحقت بيه نسب جنحين. هسه ما جاي اشوفه ويا الطيور، بس اجيت الموبايل هنا حاطه على الكرسي، جيت اركض اريد افتح تصوير، اباوع الطير ما هو. والله العلي العظيم هسه ما اعرف ويا الطيور، الطير طلع قبل شريت حاط لطخ ما اعرف. طير نسب جنحين فحل مبين ومكعكل. هسه يقول شلون شفته؟ مبين الطير. هسه انا اعرف المكعكلات اشوف ولا هذا، بس ما اعرف هسه ويا الطيور والله ما ادري شباب. والله شاط يصفق. طبعا شمرت له الفحل هذا اول شيء من اجى، شمرت له الفحل صفاق، طلعته من الخانه قبل لا افتح الحمر، حاطه هناك الاثول، اجى قام يصفق فوق. انا فتحت الطيور طالع قبل من البرج طلعت خوش، هذني طيتن علاجات عود انا ما اقدر اطلع الطيور، بس قلت بكة نصيده متونس عليه. ما اعرف وين راح شباب، ما اعرف والله العلي العظيم ما اعرف ويا الطيور هسه ما ادري. المهم نشوف، يجوز لاطخ، يجوز ويا الطيور، يجوز ما ادري. هاي الطيور طايره، لا ما لا خرعته ولا كشيته ولا كل شيء، ما اعرف وين الطير. هذا مالتنا الاخبار حشاكم، عود شمرته اليه حط على الجيران. المهم شوي هم طيار المخاليف ونشوف. فتحت حلوقها حاره حاره الدنيا، ما متعلمه تطير العصر بعد. احنا العصر ما كنت جاي احبس اني مشلع الطيور. تعال من قال الاسود بس يريد يولي. يلا شويه مطيار شو يصير، خلنا شويه ازوملكم. هذا يريد يحط، هذا يريد يحط خطيه تعبان. حط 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 حط. هذا اقول لكم مو هذا، هذا اللي هذا كان ابتر، هذا حط اول. شوفوا اول واحد حط، شوفوا حلقه خطيه. طيته حبايه بكخه. انا اشوف الطير وياهن، الثاني ما ادري بالطير وياهن، لا والله ما ادري. لا ما وياهن واحد كبير ابد. طيورنا هاي ما بيها واحد كبير، ما بيها واحد كبير. ما اعرف وين راح شباب والله حرامات. هسه لو مصوره يعني لو ملحق مصوره قايل لكم هذا غريب هيك يعني، هاي الحكي مالتي راح فاشي وشي. وين الطير؟ هسه اكو ناس تقول وين الطير؟ يا هاي المشكله، ما يخالف بس راح اضيف المقطع هذا. تحياتي. صباح الخير. مو كلش دنيا الصبح يعني، الساعة 8. شوف المخاليف متحضرت اللي تطلع بقى. راحت للبر، شوف راحت للبر. ها يطلعون هذه يابا الصبح يومي من الجهه. شوف شوف تطلع واقفات منتظرات الباب مدنقات هيك. ما كل يوم قاعد نايم، قاعد نايم على ما تصفي وجوهها وجناحاتها. فاليوم نفتح لكم الحجاج البيض. هذا ساعدهم. صباح الخير يابا، لكم تطيرون. يلا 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 الكل خارج. يلا روح وغزاجل هذا المتاكل. اطلع مكملة جناحك ولك. تعال يا ما عورت، تعورت والله العظيم من ورا طاح ذاك، تعورت. اول مرة اطلع اصير حباب، خلينا نصور العالم عاد ما ادري شلون صار التصوير. امشوا انتم، امشوا امشوا طبوا. قال مهاليس مهاليس. هسه اثنين عندنا من المهاليس كملن، اللي هو الارفل اللي ورده وكاكل. وين راح؟ شوف ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. راحت الارفل اللي ورده وكعكوله، فحل القشمه، والزاجل هو هسه هذا المكعكل. وش ما اشوف، ما اشوف انا. وين اصور، وين اصور؟ يا ربي يا رب العالمين، الله الله. نزوم شوية zoom يابا، اعطينا شوية zoom، خلينا نشوف الطيور تتقلب تقلب تلوي تلوي. حي على الامين، الله الله. الشمس بعيني ما شوف، شوفوا شمس بعيني راحت الطيور هيك. ارجع من ال zoom يابا. يلا يلا خلينا نوقف هاي هيك بيدي الراية. وين اصور يا ربي؟ ما اشوف شمس هاي. ها بعيني شوفوا، وهاي الطيور جت على الشمس. يلا هاي الراية هيك هيك بالسطح هيك. وين؟ ما اعرف هذيك دخيل ذيك، شوفوها. لا الشمس دخيلك يا رب العالمين، الشمس بعيني شباب عمتنا عمي، والله العظيم عمتنا عمي. خلينا نحط لكم هذا هيك الموبايل. اعطيكم زوم. اعطيكم بعد زوم. ها شفتوها؟ ارجع من الزوم. ارجع قليلا من الزوم. بعيدة شباب، مو عبالكم بعيدة. هاي هم بعد بيها طيور ما مصفية، تخلي الصفي شوف شلون تلعب جولة بعد أكثر، ومن يبرد الجو. اليوم ماكو ابو الماي الارو، ابو الغاز. تحياتنا لك ابو الغاز. يلا هسه احنا بس نظل نسوي هيك على ما تجي شباب نصور لكم وياها. ماشي؟ رجعنا لكم شباب. هاي اجت، هذا نسل جنحين، وهاي الطيارة اللي تبيض لنا جابنهن هم مشلعة، ماكو مشكلة. طارت مطيار حلو وفصل حلو، والدنيا شوية حارة. شوف خطية، شوفوا هذا عبن، هاي مشلعة وهذا نسل جنحين. هذا اللي قلت لكم كمل هو الزاجل الوردة وكعكولة. زوم هاي كثير كثيرا. وشلونه؟ كأنه كورونا. وهاي طيارة. اها جيب لكم اياها بالزوم الطيارة. لا لا تغوشين. منو صاعد بيها هاي هسه؟ يلا بعد تردون حتى الطيارة اصورها لكم. تعالوا حطوا، يلا ما قصرتوا، تعالوا تعالوا حطوا، تعالوا حطوا، تعالوا حطوا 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 حطوا. هذا المرقط هم مشلح، شفتوا؟ انا ما جريت ذني الباقيات على موزكم، بس يصفن ما عليهن. ابا هذا ايش؟ هذا عندي هاي الاحمر، يمكن البيضت. لا، هاي البيضت حاطه. هذا فحل طلع. حسبان اثنين طوائر شباب، طلعت اني غلطان. هذا فحل، لان ذاك يوم شفته يتفارى الخوات مال حمودي، اخونا حمودي الذهب. اها، هبا حطيت الطيور، ما شاء الله عليك. ما عندنا شيء نضيفه شباب؟ لا عندنا شيء نضيف لكم. من نرجع من الدوام ان شاء الله او العصر نضيف لكم. المخاليف قاعده وش يمكن افتح التور، خليها فلت شويه تتحرك، لان هاي هواي مفلتها الطيور الزواجل. ماشي حبايب القلب، انتظرونا. السلام عليكم. فاتح الزواج الفلت، الدنيا ظهر، تعبت. كملنا تنظيف برج التور والحمر والارافل، ونزلنا قونية بدال الطعام، تكرمون ضروق ووساخة. ما عندنا شيء. هذا شوية شوية تحسن، والانتيك بعده يهز براسه بس. بني شباب، يعني هذا حيوان ما يعرف. احنا اللي علينا نعالج خوش، والباقي على رب العالمين. مال موت ما يموت، هو مو مال موت، بس اكو عالم يقول ملصين هذا. لو هسه اني اموت ما املص طير، لو اني اموت ما املصه. قول انطيه، اقول لك ايه، افكه مثلا، اخليه يطير هيك بمكان شول، اي، بس مال املصه هاي يعني المستحيلات، ابد واحد لا يسولف بيها، واللي يسولف بيها هذا مو صديقي ولا اعرفه ولا يعرفني، لان هذا ما احسه بشر ولا عنده رحمه بالحيوان ابد اطلاقا. المهم نكمل لكم ان شاء الله الى الله سهل العصر. شوفوا شو وقت هذا المقطع، تاخر كلش تاخر. تحياتي، انزل هاي. السلام عليكم شباب، رجعناكم دنيا عصر. طبعا انا مفلت الحمر خوش، وجت هاي الطيرة حطت، شفتها بالكاميرات، صعدت هسه هاي الطيرة، يعني هي المخلفة هاي. الا تتذكرون الخوات اللي محلقات standard، تذكرون من جبنا الوجبة الثانية اللي هاي اختها بصفها مكعكلة وهي صلبة. فهسه من صعدت تاني لما باوعت هاي الطيرة مالتنا، يعني من الطيور الرايحة. هاي شوفوها، هاي عينها، حتى عينها انا مداويها. zoom هسه على من zoom zoom، هاي شوفوها. فالله يعلم وين كانت هاي وهسه رجعت. هاي شوفوا تحاجيلها ما مقصوصه، انا كلهن الطيور تحاجيلهن بقصقصها. هاي شوفوا تتعثر بتحاجيلها هاي. المهم الحمد لله والشكر، تتعثر بتحاجيلها. هذا الطيور كلها قاص تحاجيلها كلها، حتى اختها هاي شوفوها، اول وحده مكعكلها هاي شوفوها قاص تحاجيلها. طارت هي، يمكن طارت ذيك. اي هاي شوفوها، هذا ان خواتها طارن ما طبقت وياهم. هاي صفق، شوفوا صفق، هلا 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 هلا. شوفوا تحاجينا، شوفوا تحاجينا، باعوا طالعه منا ومنا. ايش تروحين؟ اوقفي رجعي. وين كانت هاي؟ شوف شلون تصفق وحدها، شوف مندله اندله، يعني طير رجع لها لو اندل، خبطت ويا خواته. هاي طارت من تحاجينا، باعوا سبحان الله. يلا المهم شوف عندمن كانت شباب، ما اعرف بالمنطقه غير المنطقه، شافوها مخلفه قال لك خلينا نخرجها ونثبتها، واجت تممت. المهم انا الطيور هاي المخاليف قاعدة هسه خوش، اريدها تصفي. طلعت طلعت طلعت، اريدها تصفي. يلا بعدين نبدي بالفصل نفتحها. ما جاي افتحها بالفصل، هيچي جاي افتحها اطيرها شويه. هاي هسه قامت، شفتوها هاي شوية بس حركتها. نتونس عليهن. خوش، بعد ايش عندي حتى اكمل المقطع وانهي، لانه ننزل مقطع. راح افطم هذا الشاملي. طبعا هو مو شاملي شاملي، يعني تعرفون معبر ابن الشاملي الاسود، الشاملي الاسود والبولنديه. هذا خوش معبر جناحاته. راح افرده، انتم لين ما قلتوا لي راح افرده، يعني افطمه العفو، ما اوديه هنا، راح اوديه ويا الحمر، لانه هو جو حمر ربع وبالخانه، فاذا اجيبه هنا احتمال يروح ويا الحمر بمجال يثبت مثل ما نقول. خوش، هسه ذن شنو ذن الوجبة شنو قاموا يتقلبون. نريد ننهي المقطع احنا. خوش. هاي وياهن المتحاجين. يلا شباب، على ما يجن ذني ويحطن حتى نفطم هذا، واحتمال ننهي المقطع ولا عندنا شيء نضيف لكم، ابقوا وياي. ذني شباب اجن يلون، جاي يلون، وهذا هاي المخلفه رجعت وياهن ما شاء الله عليهن، مندليه المكان لان هي مدشره عندنا وطايره عندنا. خوش، هسه غير يحطن، انا اريد انهي المقطع صراحة والله العظيم، بس غير يحطن. هاي بتحاجي، عافية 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 بالسباعيه، ما طولها اندت وقام تدقدق فوق السطيح، يعني اندلت اهلها وعرفت اهلها. هو هذا الطير شباب شلون تعرفه الطير؟ انت شلون تعرف الطير هذا؟ يعني اكو شغلات هو صحيح ما عنده لسان، بس هو يحكي بيها، هو يحكي بيها. مثل هذا تدقدق فوق سطحك، من ينسل، من يسبح مرتاح، من يتحرك مرتاح، من يخلف ويصير مثلا فحل يهيج، طيره لا كبرت شلون الزيف بسطحها، يعني تشوف مأمنه بسطحها. الطير شلون تعرفه؟ يعني هي هاي اكو شغلات يعني من خلال الخبرة ومن خلال ما تقعد يم الحمام تعرف شنو حركات الحمام، تعرف شنو شغل الحمام، شلون يتصرف. فلهذا السبب يعني هسه انا مرات من يحط علي طير، مرات يعني ما اقول لكم اني واني واني واني، لا، بس اللي اعرفه مرات من يحط علي طير اعرفه انا هذا الطير ينكمش ما ينكمش، يقوم ما يقوم، جوعان عطشان، هايج كذا، المهم قوي مو قوي، يعني من القبيل هذا. المهم سولفت هواي يعني، خل تنزل الطيور، وهاي من تنزل البرج هم اراوكم اياها، ازوم لكم عليها، ولا عندي شيء اضيف لكم، احتمال نفطم هذا الطير. ابقوا وياي. هاي شباب نزلت الطيور، اعطيتها اكل، بابا بعده مفتوح. وهذا العزيز الغالي، الله يساعدك، راح نفطمك لان انت استحقيت ما شاء الله. هو كبير الطير يعني ضخم، ضخامه ما صايرة. تعال بعد يوز، شوف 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 شلون يضرب بيه، ما اقدر الوح. ابقوا يا شباب. هذا الطير شباب ما شاء الله معبر هو، بس يفي بالغرض. طبعا ضخم، شوف شوف هاي، هوب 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 هوب. هذا مكانك الجديد، يلا. بعدها ما يعرف، يقول لك يلا خذ لك مكان. المهم هاي الطيرة، شوفوا شباب تحاجيله، شوفوا الطيور كلها مقصوصة تحاجيلها. انا هم كنت قاصة قبل بس تحاجيله اطول. باعوا zoom zoom الكثير. هاي الطيرة وهاي تحاجيلها، واهلا وسهلا بيك وبرجعتك. وهذا فطمناه هنا على وجهك، وراح اقص تحاجيلها، وما عندي شيء اضيف لكم شباب. تحياتي لكم، مع الف سلامه.